رسالة بتقطع بالموهبة بلا عقب المخيار على التاج عزة انفرد في الغبايا الطباع هاجي سرغول صبر أكار متجه بالنوايا وعزم وعلي عشت يا الشيخ سالة بتقطع بالموهبة بلا عقب المخيار على تتهش وامخ وتكبر القمر والضرى فيك تفقر والقبيلة وأولاد مضمر حيد سمحة لزاد ارتفاع في المخيار على التاج عزة انفرد في الغبايا الطباع فيك سماحك بالوفاء واجمل عبر يا سفوة العود النقيل ما يغاش في الناس لو تبقي بقومك تفتخر لك حق لانك في العرب قمة وراس يا سفوة العود النقيل ما يغاش اصعد
الشارع الى النار. المدح يمطر فوق هذه التربة والمجد من رب السماء قد يابك سلام يا العمر يا صيل العصبة الصف واحد والسموم رقابك يا عزوتي انتو السلام والحربة والعز للعمر فخار وحيابك حنا نزيح المرقلة والكربة يا قاري التاريخ شوف كتابك ايش مخنا مثل الجبال الصلبة يا معتدي تبطي عزوم ركابك امجادنا مثل القلاع الصلبة والشام خمر باطك امقد هابك يا ما تصدت للعدو والضربة وارتالهم ماتوا على ابوابك اسطولنا شق البحر والقبة يا موج نحنا في رجالنا ثقل البلد والحسبة حقلي وللموقف أبد ما خابك وعند التلاحم والدمع للركبة للخصم ما دنت عزوم رقابك وبرجالنا أهل الصدور الرحبة معك نوقف كلنا لمصابك الظفر الحماة ابن عم وصحبة وطبع القراوي يحترم من سابك يا طوط شاهق والسحايب جنبه والشمس تشرق من علو ترابك القافية باسمك تي من صبه سمحان دايم شعرنا يزهبك المدح يمطر فوق هذه التربة والمجد من رب السماء قد يابك سلام يا العمر يا صيل العصبة الصف واحد والسموم رقابك يا عزوتي السلام والحربة والعز للعمري فخار وحيابك حنا نزيح المرقلة والكربة يا قاري التاريخ شوف كتابك ايش مخنا مثل الجبال الصلبة يا معتدي تبطي عزوم ركابك امجادنا مثل القلاع الصلبة والشام خمر باطك امقد هابك يا ما تصدت للعدو والضربة وارتالهم ماتوا على ابوابك اسطولنا شق البحر والقبة يا موج نحنا في العباب اربابك ورجالنا ثقل البلد والحسبة حقلي وللموقف ابد ما خابك وعند التلاحم والدمع للركبة للخصم ما دنت عزوم رقابك وبرجالنا اهل الصدور الرحبة معك نوقف كلنا لمصابك الظفر الحماة ابن عم وصحبة وطبع القراوي يحترم من سابك المدح يمطر فوق هذه التربة والمجد من رب السماء قد يابك سلام يا العمر يا صيل العصبة الصف واحد والسموم رقابك يا عزوتي انتو السلام والحربة والعز عمري فخار وحيابك حنا نزيح المرقلة والكربة يا قاري التاريخ شوف كتابك ايش مخنا مثل الجبال الصلبة يا معتدي تبطي عزوم ركابك امجادنا مثل القلاع الصلبة والشام خمر باطك امقد هابك يا ما تصدت للعدو والضربة وارتالهم ماتوا على اسطولنا شق البحر والقبة يا موج نحنا في العباب اربابك ورجالنا ثقل البلد والحسبة حقلي وللموقف ابد ما خابك وعند التلاحم والدمع للركبة للخصم ما دنت عزوم رقابك وبرجالنا اهل الصدور الرحبة
صحبة معك نوقف كلنا لمصابك اغفر الحماه ابن عم وصحبة وطبع القراوي يحترم من سابك يا طوط شاهق والسحايب جنبه والشمس تشرق من علو ترابك القافية باسمك تي من صبه سمحان دايم شعرنا يسابك المدح يمطر فوق عزوتي انتو السلام والحربة والعز للعمري فخار وحيابك حنا نزيح المرقلة والكربة يا قاري التاريخ شوف كتابك اش مخنا مثل الجبال الصلبة يا معتدي تبطي عزوم ركابك امجدنا مثل القلاع الصلبة والشام خمر باطك للبلد والحسبة حقلي وللموقف أبد ما خابك وعند التلاحم والدمع للركبة للخصم ما جنت عزوم رقابك وبرجالنا أهل الصدور الرحبة معك نوقف كلنا لمصابك اغفر الحماه ابن عم وصحبة وطبع القراوي يحترم من سابك المدح يمطر فوقها السلام والحربة والعز للعمري فخار وحيابك حنا نزيح المرقلة والكربة يا قاري التاريخ شوف كتابك شموخنا مثل الجبال الصلبة يا معتدي تبطي عزوم ركابك أمجدنا مثل القلاع الصلبة والشام خمر باطك أمقد هابك يا ما تصدت للعدو والضربة للبلد والحسبة حقلي وللموقف أبد ما خابك وعند التلاحم والدمع للركبة للخصم ما جنت عزوم رقابك وبرجالنا أهل الصدور الرحبة معك نوقف كلنا لمصابك اغفر الحماه ابن عم وصحبة وطبع القراوي يحترم من سابك يا طوط شاهق والسحايب جنبه والشمس تشرق من علو ترابك القافية باسمك تي من صبه سمحان دايم شعرنا يسابك المدح يمطر فوق هذه التربة والمجد من رب السما قد يابك سلام يا العمر يا اصيل العصبة الصف واحد والسمو مرقابك يا عزوتي السلام والحربة والعز للعمري فخار وحيابك حنا نزيح المرقلة والكربة يا قاري التاريخ شوف كتابك شموخنا مثل الجبال الصلبة يا معتدي تبطي عزوم ركابك أمجدنا مثل القلاع السطح يمطر فوق هذه التربة والمجد من رب السما قد يابك سلام يا صف واحد والسمو مرقابك يا عزوتي انتو السلام والحربة والعز للعمري فخار وحيابك حنا نزيح المرقلة والكربة يا قاري التاريخ شوف كتابك شموخنا مثل الجبال الصلبة يا معتدي تبطي عزوم ركابك أمجدنا مثل القلاع الصلبة والشام خمر باطك للبلد و
يسبح حقلي وللموقف أبد ما خابت وعند التلاحم والدمع على الركبة للخصم ما دنت عزومة قابت وبرجالنا أهل الصدور الرحبة معك نوقف كلنا لمصابك أغفر رحمة ابن عم وصحبة وطبع القراوي يحترم من سابك يا طوط شاهق والسحايب جنبه والشمس تشرق من علو ترابك القى في باسمك تيي من صبه سمحان دايم شعرنا يزهبك المدح يمطر فوق عزال يا مرحبا قولي البيت عايز بن محا هذا الوقت ما دور حديدة في الشرق في الغرب لها راية في المشرق معالم في بالغطوبة تطح يا ما هي جديدة طفال تعرفها وتحكيها الملاحة مرحبا يا راس حكلي بالمفاخر مفنن
وصايب امامه والمراحة تذوب. يا مطواس يا مطواس زمانه لو زمانه تعند الو فاهم الو فاهم طباعه ما تعيد عليك دروب مرحبا وسهلا يا ركن ثابت في الرخاء ولا المحك حكلي صليب الراس ما يرجع ولا حكلي صليب الراس ما يرجع ولا العظم يابس من قطوب ما يمرك وتقبل وتضع فيها والشرف يقول يا ركن ثابت في الرخاء ولا المحك حكلي صليب الراس ما يرجع ولا العظم يابس من قطوبة ما يمرك وتقبل ما ضاع فيها واشترى طيب بقبيلة بيت شماس عور حياك بن شماس سيف المترك أنت التاريخ يا فخر الغراء كل ما يضيق الحال تسعف نادرك اللي حضر اشهد وانترى حياك بن شماس سيف المترك يا التاريخ يا فخر الغراء كل ما يضيق الحال تسافنا ترك اللي حضر يهد واللي غضب يهد يا مرحبا وسهلا
فرح ويزار يا هيزار هيا ورد يدبتهم هيزار هيا الله بالجميع وبجميع الغماير يا مرحبا زار فرح ويزار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته افراحكم دائما ان شاء الله ويستاهل السلامة وغرنا شرع المواجب بيننا والعرف لزم مهما يهني بالسلامة في وصوله حسبان من في رابة العمر يتحزم ثقل البلد محسوب له ومقام دوله يا مرحبا بيت باك وبيت شوق يا حي
يا حي يقول قصيدة دخول بيت علي بنت النار بيت علي بنت النار يقول يا ترى الأرض سجل يا ترى الأرض سجل ما بدالك وعدل حالنا ما تبدل والشواهد دليل لا بتي خير لا با ما لهم من يشابه فارضين المهابة جيلهم بعد جيل يا هلا قوم أكبر القبائل المجمل وكل محفل يجمل بالعيار الثقيل من طباعه الجابه المكتمل في مصابه يسلم صوابه ويتبين الشيخ سالم بن الطوب وشاسم البلد محتاج للواجب مبادر ومواطن هذا الشهد الهارض والجنوب ترحيب بقبايا الشهرة بقبايا الشهرة يا مرحبا تقتاد ملها الثاني ماطر وقدد ما غاشوق على الدنيا شعوب ساس البلد مقتاد في ساس البلد مقتاد في صف الأكابر أمام شخصة تغني كل الدروب عيد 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 يا مرحبا تقتاد يا مرحبا تقتاد ملها الثاني ماطر وقدت ما عاشوا على الدنيا وقدت ما عاشوا على الدنيا شعوب
ساس انطلق مغتاد في صف الاكابر امام شخصه تحمي كل الشعوب كل الدروب. يا مرحبا وسهلا. شبالي مرحبا يا زين بيت ماهر. يا مرحبا زين حيا بيت ماهر. يا مرحبا يا مرحبا تضحي بيت زيني. يا مرحبا تضحي بيت ماهر. يا حي قبيلة بيت ماهر. يا مرحبا ماهر هب هب. يا مرحبا زين. مرحبا يا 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 حي يا حي. قال وسلام يا قلعة على العاصي نكد. وسلام يا قلعة على العاصي نكد وفي العوافي يقود ومكن وسلامه. شرع المواجب عندنا بدم القسد مخطوط بالمسند حروفه بكل هامة. قال يا بن خير دعوتك عندي ثمينة في شانها اتجاوز السبع البحور سمحان يا ظل البلد حيث الخزينة والجال في يوم المحك زبنا هجور. يا بن خير دعوتك عندي ثمينة في شانها اتجاوز السبع البحور سبحان يا راس البلد حيث الخزينة ورجال في يوم المحك زبنا هشور. عليك يا راس الشهيق المجينة مهما يجور الوقت شرعه ما يجور جوره ألقاه منجا كل ما جار سنينة وبيض وجهه بكرم ما ذا قصور. بقول قبيلة المجيبي المهري مرحبا وسهلا يا جو. مرحبا يا جو. مرحبا وسهلا يا مرحبا وسهلا. بخور قبيلة الجيبي المهري مرحبا وسهلا. بيض الله وجهك البيض. الوفد المجيبي خط ابيات السلامه والحمد للوهاب رب العالمين وسلام يا سمحان ورموزه زعامه والعافيه في داركم تبقى سليم. ترحيب قبيلة المجيبي. ترحيب قبيلة المجيبي. يا مرحبا ميراث تاريخ وكرامة يا من على الجودات دائم ثابتين. يا مرحبا ميراث تاريخ وكرامة يا من على الجودات دائم ثابتين. اسمه على وجه النقاط طابع علامة صف المجيبي عرف ثابت ما يلي. مرحبا الغلاي البيت باغي. مرحبا زهر. مرحبا زهر. دخول البيت باقي يقول بعد السلام المعتمد من راس ساجر وروابط الضم المعتق في قيام جيناك سبحان المعزة والمفاخر وانتم تشكي قصد التهاني. يقول بعد السلام المعتمد من راس ساجر وروابط الضم المعتق في قيام جيتك جيناك سبحان المعزة والمفاخر ونزف للأخ شقي قصد التهاني. قال يا رب مهما بيننا ماضي وحاضر وقت الرخاء او لذه الدنيا محاني هاني حكلي وخطك بالنسابه والدفاتر يكفي وكلمني بها ماسي وداني. يا هيزال مرحبا بهم.
دخول قبيلة البرمي، دخول قبيلة البرمي، يا مرحبا وسهلا، يا حي وسهلا، يا مرحبا، يا حي وسهلا، عليكم. يا مرحبا وسهلا، يا حي وسهلا. مرحبا سهل سهل حاط عليكم دافع الدين حاط عليكم لكن الحد كل المنابر تسدر الجود والشرع ضافي سرح ومكن دافي ميلاد والنبع صافي عدنان ضبع وتكدر البلع مي مليون هيا لجل المواقف تهيا ومنزله في ثريا كل المنابر تسدر الجود والشرع ضافي سرح ومكن دافي ميلاد والنبع صافي عدنان ضبع وتكدر عور بالمخير ذراعه بالمخير ذراعه في الكرم والشجاعه والقمر بتساعه والمحله وحقه بالمخير ذراعه في الكرم والشجاعه والقمر بتساعه والمحله وحقه ساجر الحد نزوه وسدح للي تعزوه ومجد سمحان يروى خير تاريخ للكرم الشاعر علي محمد البرامي البرامي مليون حي لجل المواقف تهيا ومنزله في الثريا كل المنابر تصدر الجود والشرع ضافي سنح ومكن دافي ميراد والنبع صافي عدمان ضبع وتكدر البرامي مليون حي لجل المواقف تهيا ومنزله في الثريا كل المنابر تصدر الجود والشرع ضافي سنح ومكن دافي ميراد والنبع صافي عدمان ضبع وتكدر مرحبا يا عمر مرحبا يا زهرة يا الله يا شباب مرحبا يا الله يا شباب يا الله يا عمر يا مرحبا يا زهرة يا وضع غلايق شرفتونا يا مرحبا زهرة مرحبا يا غلايق العمر مرحبا زهرة يا وضع غلايق شابه مرحبا مرحبا يا وضع غلايق شابه يا وضع غلايق العمر يا مرحبا زهرة يا وضع غلايق شرفتونا يا مرحبا زهرة يا هاي زهرة مرحبا زهرة ونيشان البطولة خردوم قد على شراع وبالمخير بالمقامات العظيمة زلزل كيان الأرض مدة وتساعة يا من لهم أمجاد وميدات الكريمة ونيشان البطولة تاج المفاخر دوم قد على شراع وبالمخير بالمقامات العظيمة زلزل كيان الأرض مدة وتساعة عور أهلاف من ضمن القراء
اسمه تميمه وفي شموخ العز متحسن قلاعه وفي شموخ العز متحسن قلاعه تاريخ عنده والمفاعده قديمه واليوم طبعا ما تغير في طباعه. حيا الله ابو المشايخ هيا وضع الله المشايخ مرحبا زاه هيا وضع الله المشايخ يا هيا زاه مرحبا زاه هيا وضع الله المشايخ يا هيا زاه هيا فاس يا هاي زاد مرحبا بالهوف هاي راضي حضور المشايخ يا هاي زاد هاي بهوف يا هاي زاد هاي راضي حضور المشايخ يا مرحبا بالهوف يا هاي زاد يا مرحبا زاد نتاجه مرصع بالمفاخر لبى على داعيك والدوله ثمين ان المروه ما لها مثقال اخر غير الذي تثبت مع الشده يمينه اور الصف نتاجه مرصع بالمفاخر لبى على داعيك والدوله ثمينه لان المروه ما لها مثقال اخر غير الذي تثبت مع الشده يمينه اسم الشاعر اسم الشاعر شاعر الصف اللي تاجه مرصع بالمفاخر لبى على داعيك والدعوة ثمينة لأن المروة ما لها مثقال آخر غير الذي تثبت مع الشدة يمين حي المشايخ للهم ماضي وحاضر وقسمت عندي ترى قسمة سمينة يقوم وافي بالكرم دايم يبادر قط الصحاري والقبل حتى المدينة يقول وسلام يا من مجدهم بالساس ضارب في لب اقحاح الاصول العربيه حكلي وجيشه يختمي ما كل هارب وجات عوقه على ابوها المستويه يقول وسلام يا من مجدهم بالساس ضارب في لب اقحاح الاصول العربيه حكلي وجيشه يحتمي ما كل هارب وجات عوقه على ابوها المستويه وامام شخصه كل عوقه مستويه النجم والتاريخ ما يبقي تجارب ضبط ما يمها يا مرحبا زاه
هيساء قال وسلام من بعد التهاني بالسلامة وسلام من بعد التهاني بالسلامة لكبو علي شيخ المكارم بقطوب سلالة العمري مقامات الزعامة درع البلد والسيف في سلم وحروب هذه أبو الدخول متعلم نفس العمري قال سلام من بعد التهاني بالسلامة لكبو علي شيخ المكارم بن قطوب سلالة العمري مقامات الزعامة درع البلد والسيف في سلم وحروب سلم سيد العمري ترحيب بقبيلة بيت علي بن حسين العمري ترحيب بقبيلة بيت علي بن حسين العمري قال حي العوامر لي لهم في كل هامة بسمة قوية عانقت لمع الشهوب إذا رضى ارضى معه شفرة حسامة وإذا زعل الدنيا يقلبها كروب ترحيب قبيلة بيت علي بن حسين العامري قال حي العوامر لي لهم في كل هامة بسمة قوية عانقت لمع الشهوب إذا زعل إذا رضى إذا رضى ترضى معه وإذا زعل الدنيا يقلبها كروب الميت بالعمري يقول الميت بالعمري وتاريخه مجمل فهي قريبة لو عضاها من حياته وبن قطوب وبن قطوب إذا وقف والرقم كمل دينات من دمه وطابه من صفاته يقول صبح الله ديارك صبح الله ديارك يا حفيد الكابر هيبة المجد عندك والمقام العريق في زمان التحدي واختلاف المعابر ما تحزن بها الا ما يضيع طريق صبح الله ديارك يا حفيد الكابر هيبة المجد عندك والمقام العريق ما تحزن بها الا في زمان التحدي واختلاف المعابر ما تحزن بها الا ما يضيع طريق بيت الماشي يقول مرحبا بالمخضب يا شموخ المنابر مرحبا بالمخضب يا شموخ المنابر لو تزيد الحمولة شوف بارك يطيق إن عطيتك سوابق ما وراها مخابر والجماية الأصيلة بين أخ وشقيق عور مرحبا بالمخضب يا شموخ المنابر لو تزيد الحمولة شوف بارك يطيق إن عطيتك سوابق ما وراها مخابر والجماية الأصيلة بين أخ وشقيق عور يامي بن موسى المفاول يوم بدر وما مقدر محمل ماشي يضيق إن جاء السمحة رجلها يفتح معابر وإن جاء تعود يسد أبواب المويق منورين
شوف يا مرحبا زار هيا الشيوخ يا مرحبا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلها افراح خير وبركة. الله يحفظنا ويحفظكم جميعا. قال حلق بها حتى وصل قاسي وداني. قال حلق بها حتى وصل قاسي وداني. ابلغ تحاني للمقامات العظيمة. وسلام يا قلعة وعمدان المباني سبت جبل سمحان واركان السليمة. قال حلق بها حتى وصل قاسي وداني أبلغ تهاني للمقامات العظيمة. وسلام يا قلعة وعمدان المباني سبت جبل سمحان واركان السليمة. ثاني خور في سبت مرة فيه ترحب يا زماني أهل الشرف والجود والليد الكريمة. لكن ما تطول الدهر كل ما مداني وتقبلها ما بيننا مبدأ وقيمة. ترحيب بقبيلة بيت جومة يا غور يا مرحبا بالنداء وامتاد العطاء تقتاد ما بحر العرب عرضه دوله. انت وراس وراس القراوي الكل يفخر حينما يعلن دخوله. يا مرحبا يا مرحبا بالنداء وامتاد العطاء تقتاد ما بحر العرب عرضه دوله. انت الوفاء وراس القراء انت الوفاء وراس القراء والكل يفخر حينما يعلن دخوله. يقول بشرق عليك الشمس يا ظل البلد بشرق عليك الشمس يا ظل البلد ونشوف امجادك على وضع النهار حقلي وتاريخك على غزل وسند وراية الامر الاساس وشعار. بشرق عليك الشمس يا ظل البلد ونشوف امجادك على وضع النهار حقلي وتاريخك على غزل وسند وراية الامر الاساس وشعار. روح للسماديق الكبيره والكبار ويعلم كما نجم الحمر ومحب يمشي براها الارض وسبع صباح الشموس واجب خوالي فرد ثابت ثبات داري وسط دمي داري ومغروس بروف المراج الورشيد القمارات عند الوزير اليابسة قد حاك الدروس والقبوب المجد عرش الصعامات سيف الغلاوة قد تطلول الدروس
يقول لما الفرح جانا الخبر جانا محمد بالعوافي هات الفرح لقلوب اللي كانت حزينه وسلام يا من هامته والباع ضافي والجار له تقدير ومعزه ثمينه يقول لما الخبر جانا محمد بالعوافي هات الفرح لقلوب اللي كانت حزينه وسلام يا من هامته والباع ضافي والجار له تقدير ومعزه ثمينه شاره من نفس الدار دخول قبيلة القميري المهري حاط عليكم دخول قبيلة القميري المهري مرحبا وسهلا الدنيا ومصدر وكيان ثابت يسحق الخصم ويبيده سمحان يشهد والدليل الحي محبر بثوابته عند الغريبة والبعيدة ترحيب تقبيل القميري ومرحبا حي المعز والمفاخر والعز والتاريخ منا والقمور صف القميري ان دخل شق المخاطر المقصد لا ولا يمكن العهود العظيمة من عهود القديمة سلامي مبدل يا سليل الكبار من قطوب المفاخر سيف قاطع وباتر آل عمري ومجدك يبدهون الشراء والحيود العظيمة من عهود القديمة لك سلامي مبدل يا سليل الكبار من قطوب المفاخر سيف قاطع وباتر آل عمري ومجدك يبدهون الشراء هو قبيلة بيت جو وليس الملك من فات القطار تقتاد من البحر وخط انت الوفاء وراس القراء والكل يكفر حين ما يعلم دخوله مرحبا بيلا بيت سعيد الحقري هيسان يا مرحبا دي السراء يا هيسان يا مرحبا هيسان عميلة بيت سعيد الحقري يا مرحبا هيسان أهل القيم لابد في السماء ليا بليا والرعد يدي فوق حامات والرعد يدي من على رأس الجبال القيم لابد في السماء ليا بليا والرعد يدي من على رأس الجبال جينا نهني من توافعنا الوفية والقيم كثر صعبها وسيل سالي سلام عليكم بن سعيد اهل الحميه ترحيبكم كالفرض لو فيها مجالي الارض ارضك والديار الحاتميه سيف القراء لدوم يثبت في النزالي عليكم ورحمة الله وبركاته استودعكم الله وداع قبيلة زعبنوت ودعتكم لشرعكم وافي ومجادكم ما حد يوازيها ابن المخير المورد الصافي سبحانه سيد واسيها هذه رد لقبيلة الأوامر قبائل العوامر والسموحة منهم على التأخير ترحيب قبيلة بيت رافيت
رحب يا زماني، أهل الكرم والجود، أهل الشرف والجود والأيدي الكريمة، أجمله طول الدهر كل ما مداني وتقبلها ما بيننا مبدأ القيمة. في صف برافيك رحب يا زماني، أهل الشرف والجود والأيدي الكريمة، أجمله طول الدهر كل ما مداني وتقبلها ما بيننا مبدأ القيمة. زين ابو ناعم ما شعره ولا محال، يقول زوجة ورفي من اصيل ميزانه ثقيل ثقل الحيوان الراسيه، زوجة ورفي من اصيل ميزانه ثقيل ثقل الحيوان الراسيه، للحيط اللي ما ينتقل وكل موجه ثقل حق لي عناوين الثبات. الشعر فين من فاطمة فور مشاعر وداع العوام وداع العوام. قال العز فينا مو راسي قاس الزمن او ما يقيسه، ودعتكم صلب الراسي سمحان للحق يرقيسه. العز فينا مو راسي قاس الزمن او ما يقيسه، ودعتكم صلب الراسي سمحان للحق يرقيسه. عامر بن سلمى العامر يقول في روح التاريخ وروح التجارب، إلا عطنا هامة العمر يا ماما مجدنا خد فخر المشارق والمارب هما فرط للخون أخوة مسلامة. قبائل المشايخ قرب الخيمة، قبائل المشايخ قرب الخيمة. قضيتهم طاحة في جمع شرع الخيمة، قضيتهم طاحة في جمع شرع الخيمة. ودعاية بيت العوايد وغير الضعف يا من سيرته تخفي زمانه وصفحته في دفتر التاريخ زانت، يا سد في غرب البلد وافق ديانه وانوار شمسه من على سمحان بانت. يقول وداك يا من زرته تحكي زمانه، انا قضيت انطاحه في جمع شرع الخيمه، قضيت انطاحه في جمع شرع الخيمه. ودعاية بيت العوايد يقول وداك يا من سيرته تحكي زمانه وصفحته في دفتر التاريخ زانت، يا سد في غرب البلد وافق ديانه وانوار شمسه من على سمحان بانت. الله يحفظكم الله بالخير خوالي. عندي قصيده مشاركه بنسبه هذه السلامه. قال اهدى بالي يا بد ما بات الليل ما طلع الصباح الشموس، واجب خوالي فرد ثابت ثبات جاري وسط دمي جاري ومغروس بنوث المراجل ورزيد الضمانات، عند العشير اليابسه قد حات الدروس فانغطوا بالمجد عرش الزعامات، سيف الغرالة دق طبول الجلوس خصمهم ابد ما هاني مبات، في كل مره يموت دليل ومنكوس ودخيل ويامن ويسرح في المسرات، لو اسمه وعنوان من بلاد المجوس والنعم سبعه انعام عريقين السلالات، صوتات لي هامات نوف الطعوس وانا بدوري من حيث الاتجاهات، ماخذ السياده والرياده واللبوس واختامها يا ريت تسمعوا التاليات، وش ما تكون الدار بدون كريمين النفوس، من مثل الغراء قد نال المرتبات ومن مثل الغراء خذ تاج الرؤوس، اهل الكنايز والسبايق نايلات مقلطين المحازم وما عين العبوس، راسي على حده وشروعه طايلات وعلى عيني عوافي للغايب والجلوس. الشاعر فهد عبد الله بغيز يعور الواجبه صدر البلد مدى الخطاوي،
يا من على الجودات نهجه وانطباعه ساجر على سمحان والصفحة الغراوية عند شدايد تتحم في ضرسان. يقول من مشرق الأحقاف وباريخ الغراوي حكلي إذا حكى الزمد اشتد عوده بفراحكم يا بن خطوب مليون راوي وظهار لبه دعوتك الله بعوده شعره مثال المعجري. يقول من مشرق الأحقاف وباريخ الغراوي حكلي إذا حكى الزمد اشتد عوده بفراحكم يا بن خطوب مليون راوي وظهار لبه دعوتك الله بعوده. الفكر لو كان السبب ممدوحهما من صف قادات وكبار يأتي بأبياته منطوق الأدب حسرية الجودة لها خطب وشعار سلام يا صفوة سلالات العرب يا هيبة المشرق ويا غزل الضفار سلام يا صفوة سلالات العرب يا هيبة المشرق ويا خزن الضفار في لابة العمري وهم كنز الذهب وممالك الحكلي على وضع النهار قوما لهم مدحي وشعري ينسكب مهما الزمن يعصف بأوقاته وجار تاريخهم ناسع وحرفه ينكتب بالسيف والبارود من شعلة ونار يا وجهة الهامر يا وجهة الهامر وعون المغترب في عرف متوارث عليها الافتخار وبن قطوب العز في عالي الرتب وارث صفات الشيخ ملبوس الوقار يحق لك تفخر بسيتك ونسب حولك دفاع عمري ومن لابة مخار محمد بن سالم من سعيد الكباري ولا نشدنك في المراعز بونخاوي عمري ولك حق التملك والزعامة منذ الأزل بالكرم يدك رهاوي لا بالقطوب المتعالي في مقامة ولا نشدنك في المراعز بونخاوي عمري ولك حق التملك والزعامة منذ الأزل بالكرم يدك رهاوي لا بالقطوب المتعالي في مقامة الشاعر أحمد بن سعيد بن نصيف ذات شهري يقول من منطلق عرف الدعاوي والنسابة من منطلق عرف الدعاوي والنسابة محمل أمية مد ثقله واعتباره لحيود رأس العز وحصور المهابة ومقام بالحكل يزهد هيبة وغارة من منطلق عرف الدعاوي والنسابة محمل أمية مد ثقله واعتباره لحيود رأس العز وحيود وحصون المهابة ومهاب من منطلق عرف الدعاوي والنسابة محمل أمية مد ثقله واعتباره لحيود رأس العز وحصون المهابة ومقام بالحكل يزهد هيبة وغارة قول يا حيد قول يا حيد سبحان المواقف والبطولة ورصيد مجده ينعرف في كل دار إذا دعا كل الملا تلتف حول حكلي واسمه يحتمل ثقل القرار يقول يا حيد سمحان المواقف والبطولة ورصيد مجده ينعرف في كل دار إذا دعا كل الملا تلتف حول حكلي واسمه ينعرف حكلي واسمه يحتمل ثقل القرار الشاعر محمد حسن قسكشو تعافي مرضى الصحة والعافية عندي مشاركة بسيطة يقول دعوة كريمة غالية في قلوبنا واحنا نلبيها على خط التماس هذه وصية من زمان أسلافنا عروان وثقها أساسا بعد أساس عروان وثقها أساسا بعد أساس شعر ماضي حبيس دعتكم عز السمو صف المخير وعظايم الجودات منجوشة بتاجه وإذا المحاجي مدها زادوت جمهر يقدم لها الحكل على كيف ومزاجه عمري شعر أحمد بن عويثان الفتحي وده طبيعة بعد الهجم يعور باء ودع رجالي حان وقت الرحال للخيود الطوالي باء شد الرحيل باء ودع رجالي حان وقت الرحال للخيود الطوالي باء شد الرحيل وان اتت من كداوة لكن لكن ربي بالاخوة يا رفيق المخوة والشقيق الاصيل سؤال اسعد الله صباحكم كل خير عور اسعد صباح اسعد صباحات اسعد صباحات مغامات الكبار اللي على شرع المواقف ما يتوب ان جيت ما تنسى ترى هذه ظفار وما هي غريبه اذا احتواها بقطوب حور اسعد صباحات مغامات الكبار اللي على شرع المواقف ما يتوب وان جيت ما تنسى ترى هذه ظفار وما هي غريبه اذا احتواها بقطوب سعيد احمد العايل سبحان عيد سبحان
حيد العز العمري فاخر قد ما رضى بالذل ولا يقبل هيانه تشهد وظهار تشهد له بذلها والحاضر ماضي ماضي ومستقبل حاضر ومستقبل من ماضي زمانه سار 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 ناصر قطهار عبيد يا مخير سد المنيع ضربات سد المنيع من ضربات الزمن يا مخيل سد المنيع من ضربات الزمن بسيوف رجال يعمون حدودهم فهات بلاده ويزبنون ربيع في ضيد ورقه ويزبنون ربيع في ضيد ورقه ويغضب مثل الحيمر اللي عاتي رياحه ويغضب مثل الحيمر اللي عاتي رياحه السلام عليكم ورحمه الله يقول من كان له مقصد للمدح والسيف لازم تغطي في المجالس علومه من كان له مقصد للمدح والسيف لازم تغطي في المجالس لزومه واذا رخيتها للشدايد وناديت الكل يفخر حينما يعلم قدومه ولا تعزي لو تراني تعزيت اعرف ان التاريخ اكبر عزومه اللي حق اسمه كل ما قفيت وجيت وصحيت فرقان من عزلومه اللي حق بسمع كل ما قفيت وجيت وصحي الضرقان من الظلومة وإذا ترى في الشعر اللي عام بطيت هذا الزمن يرجع علينا رسومة الشعر نهر العز من روح تقريب كل الجزيرة تنتظر منك خطومة في الطعن اللي يسرح المدح والبيت يدل قطوم الشعر معالي سهومة في الطعن اللي يسرح المدح والبيت يدل قطوم الشعر معالي سهومة الشيخ سالم الشيخ سالم بن كارم تعليت وظهار تحفظ في الوضع الأمة وظهار تحفظ في الوضع الأمة سال سال محمد خالد عندي وظهار يا بيس الأمر وظهار كان أرد على المين أول سمحان لك رايا وأزوم وانبادي سمحان لك رايا وأزوم وانبادي من يور لا حسك بالعز خفاقة تدني لك الهامة من خصم ومعادي في صدوتك هيبة شموخ وعرق تدني لك الهامة من خصم ومعادي في صدوتك هيبة وشموخ وعرق يا لفت العمري الشيوخ وزيادي كسام طيبة والمجد عشاقة تاريخ نصابي هجري ومن الادي مد الزمن تبقى الانهار عنق تاريخ نصابي هجري ومن الادي مد الزمن تبقى الانهار عنق حكلي كلف نوى بارق لرعادي قطاسم الدنيا بزون تفاقة فتقبل نهمي في روس الأشهادي تتبع مسالكها ودروبها شاقة ولا تدنيا في ضيق وسوادي لجري ضايمها ششموه الشراقة سار سار كلما ترى باري يا شيخنا نادي جعافلنا للموت سفاقة زالتنا للقمة وفات كلبا وادي بصراحة وجنابي وسيوف براقة كلما ترى باري يا شيخنا نادي جعافلنا للموت سفاقة سالت من القمة وانفاك الوادي بسلاح وجنابي وسيوف دراقة تامر على الأصعب ونقول لك عادي لك سلم المشرق عادة وميثاقة سلام جميع الشعراء خوف وسلام يا العمري ويا حصن الأحرار يا الليلكم بالعز ترحيب وغبار من راس حكلي اسم للمقف قصار هم ساس كندا وللعرب مضرب مثال هذا كلام الصدق والكل يحتار عن فعلهم ليواصل القرب همال قد سطر التاريخ صفحات تذكار ونحمد الله قوم في كل الاحوال للاب تنتغزي ولا تحسب صار شيوخ من ازمان ولا من دوال وسال السكان عنا في ظفار وفي عمان العز كبوالي الجال أنا خلقنا في المعارك والجبال وسود تتسيد على كل قبار وسلمتم شاعر عبد الرحمن سلم علي الحادة شكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في الحلم تجمع قبيلة العمر في يدته أوجه لهم هبور وسلام للتعبات غطاة الخير وعباد ما في الكون تحويها البريج سبحان من هد وعاصة شدت لاحة وسكت الغولية السلامة يا وفي من راس ساجد عمري صليب الراس ما بدل طباعه
جيتك محمل عز ما يخشى المخاطر حيزات موج الفخر وركايز قضاءه اشعارهم سيدهم دلمنج شهد ترحيب قلوافي حواطم جواهر ترحيب قلوافي حواطم جواهر وامام شخصك قصد الواقع تذوق ابن المخير سيف في الشدات بثل وشموس مده قط ما تعرف غروب قال لك عندنا لك عندنا اعراف بضمير ونفوس عمري وتاريخك اصوله عظيمه شامخ كما سبحان عزه وناموس ما يشبهك مخلوق هيبه وقيمه عبد الحافظ عبنوه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، نصبحكم بالخير اخواني الكرام الحكلي جميع وخصبه مخير، ونهني بالسلامه الشباب الذي عملوا العمليات ونتمنى لهم الشفاء يا رب العالمين. ونقول يقول لك بن مخير المواكب آتية داعيك مثل الفرض أو شهر الصيام، داعيك مثل الفرض أو شهر الصيام، دم النسابة في العروق هي جارية وجدودكم لجلك يشدون الحزام. لك بن مخير المواكب آتية، لك بن مخير المواكب آتية، داعيك مثل الفرض أو شهر الصيام، دم النسابة في العروق جارية وجدودكم لجلك يشدون الحزام. علي بن زويدين زعبنوت. وشكري وتقديري لأخواني القراء كلهم واللي حضر هذه المناسبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أسعد الله صباحكم. هذه قصيدة مشاركة. والسلام للعمري مقامه معتمد، يساس للحكلي ودرعه والعمود، أمجادكم عرش القبول في البلد وسيف قاطع للحناجر والكبود. وسلام للعمري مقامه معتمد، يساس للحكلي ودرعه والعمود، أمجادكم عرش القبول في البلد وسيف قاطع للحناجر والكبود. أحمد علي عكاك. سلام الله على دار الشيوخ العالية بالمجد، سلام الله على دار الشيوخ العالية بالمجد، حماهم ربي الخالق واللي مات ما هو مات، شيوخ ومرجعية عرفه هي متوارثة من جد سعيد مسلم العمري ويا ربي إلى الجنات. سلالة خالد أهل الدهر والله مالهم حد ندم حاد وابن الشامخ سعيد ومثلهم بالذات. عمود الظهر بكملها مسلم دايما هو سد يفك المعضلة ويحل بد ما يعرف الصعبات. عمود الظهر بكملها مسلم دايما هو سد يفك المعضلة ويحل بد ما يعرف الصعبات. كما سمحان هو شامخ كما مرباط هو قد عاد بعزة نفسه وصواره بمجد عالية طولات خليفتهم هذا العز وهو يغنيك عن ذو الخد قوي الباس والهمة رفيع الشان والهامات. خليفتهم هذا العز وهو يغنيك عن ذو الخد قوي الباس والهمة رفيع الشان والهامات. كذا التاريخ قد دون ترى الأمجاد به تسرد مكن القوب لا بسمة حليف النصر والرايات، مكن القوب لا بسمة حليف النصر والرايات، ولا به تفتخر بالشيخ وتوقف دوم ما تقعد بكلمة لو نفوق الحرب لأجلك نكسح الساحات. بأنه موطن الأحرار شموخه دائما يصعد بداية حدنا الشرقي ومن حاسك إلى دربات. وهذه عادة العمري تلبي وعدها وتوعد أنه في عروق الدم ورثناها مع العادات. القصيدة تقول يا مجد هذا الوقت ما ذوب حديده، يا مجد هذا الوقت ما ذوب حديده، في الغرب الأهراية وفي المشرق معالم، يا مجد هذا الوقت ما ذوب حديده، في الغرب الأهراية وفي المشرق معالم، وفي بين خطوبة تضحية ما هي جديدة ظفار تعرفها وتحكيها الملاحم، يا مجد هذا الوقت ما ذوب حديده، في الغرب الأهراية وفي المغرب في الغرب الأهراية وفي المشرق معالم، وفي من غطوبة تضحية ما هي جديدة ظفار تعرفها وتحكيها الملاحم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صبحكم الله بالخير. دعوتكم غالية ناتية حتى ولو من وراء المحيطات، أي واجبكم كبير ودائما توصلون في كل واجب وتوصل الجميع. قال يا بن مخير دعوتك عندي ثمينة، يا بن مخير دعوتك عندي ثمينة، في شأنها أتجاوز السبع البحور، سبحان يا ظل البلد حيث الخزينة، ورجال في يوم اللقاء زبله شور. لا نقول يقول لك بن مخير المواكب آتية، داعيك مثل الفرض أو شهر الصيام،
دم النسابة في العروق هي جارية وجنودكم لجلك يشدون الحزام. يا من الهمم جاد ونشان البطولة تاج المفاخر دوم قد على شراعه وبن مخير من مقامات العظيمة زلزل كيان الأرض بده وتساعة. يا من الهمم جاد ونشان البطولة تاج المفاخر دوم قد على شراعه وبن مخير من مقامات العظيمة زلزل كيان الأرض مده وتساعة. دخول قبيلة العوامر هجوم وسلام. يا من مجدهم بالساس ضارب في لب أقحاح الأصول العربية حكلي وجيشه يحتمي با كل هارب جات عوجا علموها المستوية. ما هي قريبة يقول المجد في العمر وتاريخه مجمل ما هي قريبة لو أعطاها من حياته وبن قطوب إذا وقف والرقم كمل جينات في دمه وطابع في صفاته. أسمة هذه السلامة قال أسمة ما هدا بالي أبد ما بات الين ما طلع صباح الشموس واجب خوالي فرد ثابت ثبات جاري واستنبي جاري ومغروس بنوك المراجل ورسيد الطمانات عند العشيرة اليابسة قد حات الدروس بن قطوب المجد عرش الزعامات سيف الغرالة دق طبول الجلوس خصمهم أبد ما هاني ببات في كل مرة دليل ومنكوس ودخيلهم يامن ويسرح في المسرات لو اسمه وعنوانه من بلاد المجوس والنعم سبعة أنعام عريقين السلالات يسوء تعتلي هامات نوم في التعوس وانا بدوري من حيث الاتجاهات ماخذ السيادة والريادة واللبوس واختامها يا ريت تسمعوا التاليات وش ما تكون الدار بدون كريمين النفوس من مثل الغراء قدنا للمرتبات ومن مثل القراء خذ تاج الرؤوس أهل الكنايز والسبايق نايلات مقلطين المحازم ومع عين العبوس راسي على حدة وشروعها طاهلات وعلى عيني عوافي. يقول من منطلق عرف الدعاوي والنسابة من منطلق عرف الدعاوي والنسابة محمل أمية مد ثقله واعتباره لحيود راس العز وحصون المهابة ومغام بالحكل زهت هيبة وغارة. من منطلق عرف الدعاوي والنسابة محمل أمية مد ثقله واعتباره لحيود راس العز وحصون المهابة ومغام بالحكل زهت هيبة وغارة. حامد المشيخ قال وسلام من بعد التهاني بالسلامة لك ابو علي شيخ المكارم بن قطوب سلالة العمري مقامات الزعامة درع البلد والسيف في سلم وحروب. يقول بن مخير ذراعة بن مخير ذراعة في الكرم والشجاعة والقمر بتساعة والمحلة وحبقة ساقر الحد نزوة ساقر الحد نزوة وسدح للي تعزوة ومجد سمحان يروى خير تاريخ يذكر. بن مخير ذراعة في الكرم والشجاعة والقمر بتساعة والمحلة وحبقة ساقر الحد نزوة وسدح للي تعزوة ومجد سمحان يروى خير تاريخ يذكر. أنا راشد إنك في الملاعز من خوي عمري ولك حق التملك والزهامة منذ اللازل بالكرم يدك رهاوي يا بن قطوب المجد علي في مغامة. أنا راشد إنك في الملاعز من خوي عمري ولك حق التملك والزهامة منذ اللازل بالكرم يدك رهاوي يا بن قطوب المجد علي في مغامة. الشاعر أحمد بن سعيد بن نصيف الشاعر يقول عساك سالم من الشدايد والإجهاد والله يسلمك يا مسلم من الشدة أنزف لك أحلى التهاني من فؤاد والمدح في شخصك لزوم النعدة يا هامة انطالت على روس الأشهاد بين العرب محالة مثله وندة يا واحدا في موقفه سيف وزناد وحزام ناسف في الوقوت المضدة في طلتك فرحة وطن فرحة عباد وفي غيبتك تملي الدموع المخدة وصح الثاني قصيدة وداع العوامل. قال العز في ناموس راسي قاس الزمن او ما يقيسه ودعتكم صلب الرواسي سمحان للحقل يركيسه. سمحان تاج العز العمري فاخر ادمار باب الذل ولا يقتل هيام والظهار تشهد له بدونها والخواطر
حاضر ومستقبل ومن ماضي زمان. قول سبحكم بالخير من شايب وشب. شيخ كاميرا هنا. يا مجد قد عدى خطوط المسحيل ابن المخير رقم واحد في العرب. ابن المخير رقم واحد في العرب. يقول سبحكم بالخير من شايب وشب. يا مجد قد عدى حدود المسحيل ابن المخير رقم واحد في العرب. ابن المخير رقم واحد في العرب ومواقفه مشرفه في كل جيل. يقول سبحكم بالخير من شايب وشب. يا مجد قد عدى حدود المسحيل ابن المخير رقم واحد في العرب ومواقفه مشرفه في كل جيل. يقول الحجري بالعود الازرق امتزج والخبايا الفوج ياتي بعد فوج. الكل قد لبى ومن داره خرجوا مرباط بالفرحه شواطيها تموج. الحجري بالعود الازرق امتزج والخبايا الفوج تاتي بعد فوج. الكل قد لبى ومن داره خرجوا مرباط بالفرحه شواطيها تموج. داعيك يا سمحان جاء من كل فج. داعيك يا سمحان جاء من كل فج. وبني عمر استقبل وجمع الفجوج. وبني عمر استقبل وجمع الفجوج. يا بن قطوب الشرق كله مبتهج واليوم نحسبها من ايام الهجوج. يا ابو علي لولا المكاتيب والاقدار لردفت لك على حمر الخاير شدادي واشققت لك في ذي البيادين عصار والارض اطويها على حر وبرادي. يا ابو علي لولا المقادير والاقدار لردفت لك على حمر الاصايل شدادي واشققت لك في ذي البيادين اعصار والارض اطويها على حر وبرادي. وانضمت لك ابيات والحون واشعار البحر يقصر فيك ولا يقصر بدادي. وانضمت لك ابيات والحون واشعار البحر يقصر فيك ولا يقصر بدادي. يا من عليها القوب له نيشان واشعار وشلها بعزوم اجداد واحفادي. واشققت لك في ذي الميادين اعصار والارض اطويها على حر وبرادي. وانضمت لك ابيات والحون واشعار البحر يقصر فيك ولا يقصر بدادي. يا من عليها القوب له نيشان واشعار وشلها بعزوم اجداد واحفادي. لكنني جيتك بسراديد وخيار من صفوه النخبه شيوخ وقيادي. لكنني جيتك بسراديد وخيار من صفوه النخبه شيوخ وقيادي اللي عليهم تبكي وتوقف وفار لب الكراسي تاجها وزياده. سال محمد قطن بتقول يا مرحبا. مرحوم مرحوم شيخا ما حنا للذل هامه ولا رضا يقبل بانصاف الحلول. اسمه وتاريخه موثق بالعلامه واعتاد يوصل في المسافات الحمول.